الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حي على الصلاة ولا حول ولا قوة إلا بالله. حي على ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حي على ولا حول ولا قوة إلا بالله. الله أكبر الله أكبر. حقا لا إله إلا الله حسبي يا رب. يا رب ذا الجلال. يا رب ذا الجلال. يا الله يا كريم يا رحمن يا رحيم يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال يا رب. بسم الله الله أكبر.